السلام عليكم مشتركاتي، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. Donc la vidéo تاع اليوم شاركت معكم حفلة عيد ميلاد ماما، كنت خدمت لها هذه la pièce في الدار وراح نديرها معكم بال détail. كل مبتدئة ان شاء الله اليوم راح تستفاد معايا. ونقول لكم قبل ما نبداو نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Donc اول حاجة كنت خدمت la génoise، كنت خدمتها la veille قبل بليلة. هنا واش نسحقوا؟ عندي 5 حبات نتاع البيض، فصلت الصفار على البياض، عندي 150 غرام سكر عادي، 150 غرام فرينه، قرصة ملح وشوية la vanille. القاعدة واش تقول؟ عندي كل حبه نتاع البيض تقابلها 30 غرام نتاع سكر، 30 غرام نتاع الفارينه. اول حاجة باش تطلعوا la génoise تاعكم ولا البيض نتاعكم، لازم ال récipient نتاعكم يكون ناشف، يعني قطرة تاع الماء تكون فيه. D'accord، هذه القاعدة الاولى. القاعدة الثانية لازم البيض تاعكم يكون بدرجة حرارة الغرفة. هيا نبداو بسم الله. Donc اول حاجة كنت حطيت البياض نتاعي، نضيف عليه القرصه نتاع الملح ونبدا نطلع في هذاك البياض. انا كنت حنخدم في ال pétrin mais ما يساعدنيش في التصوير، donc جبت ال batteur وال batteur تاعنا راه شوية مخسر. Donc كما راكم تشوفوا غير يبدا كي نبدا نطلع في هذاك البياض يبدا يدير لي في الرغاوي، نبدا نرمي السكر. السكر ما نرميهش على دفعه واحدة، نبقى نرمي فيه على دفعات، 4 خطرات، 5 خطرات. D'accord، راكم فهمتوني ان شاء الله. Donc كما راكم تشوفوا ونبقى نضرب كي تولي لي هكا القوام، يعني دير لكم هذا تاع المنقار، راحت لي اسمها، ان شاء الله برك تكونوا فهمتوني. هنا راح نحبس. Donc هنا راح نعاود نخلط ونبدا نضيف الصفار تاعي تدريجيا، نضيف حبه بحبه حبه بحبه حتى نكملو كامل. طريقه بزاف سهلة و la génoise classique jamais راح نبدلها. سيت بزاف les génoises mais هذه وحدها. Donc هنا نحبس ال batteur تاعي ونجي نضيف الفارينه، انا قلت لكم عليها 150 غرام، نجي نضيفها تدريجيا كما راكم تشوفوا على دفعات، 3 خطرات، 4 خطرات، ونغربلها bien sûr. Donc الطريقة تاع اللي تدخلوا فيها la farine راهي باينة. نبدا ندور ال récipient تاعي avec une spatule ونبدا من تحت للفوق، من تحت للفوق نطلع. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوني. ندور ال récipient تاعي وندخل la spatule تاعي من تحت للفوق وراني ندخل في la farine. Donc هنا نسيت ما قلت لكمش بلي la vanille كنت درتو مع البيض، juste ما كنتش صورته لكم. واللي حبت ديرها goût choco تنقص من كمية تاع الفارينه، مثلا دارت 130 غرام فارينه وهذيك 20 غرام تكملها كاكاو بني، يعني تنقصوا في كمية الفارينه وتعوضوها بكمية الكاكاو. هذه اللي حبت ديرها choco. هنا ال cerceau نتاعي فيه 18 سنتيمتر. نكون مسخنه ال four تاعي من قبل. Le cerceau برك كنت ندهنته بالزبده ورشيت عليه la farine ودرتها طيب على 180 190 درجه، دات لي حوالي 40 دقيقة. دخلوا ال cure-dent تاعكم كي يخرج ناشف خلاص راهي طابت. نجو ال ganache montée، الحقيقة يا البنات اول مرة نجربو. Donc كنت درت فيه 250 غرام شوكولا اللي كنت استعملتها الوجدان، كنت سخنت ثانيك 250 غرام la crème fraîche، درتها كي درتها على الشوكولا bien sûr كنت قطعتها، خليتها حوالي 3 دقائق 4 دقائق وجيت حركتها هكا باش نضمنها راح تذوب لي كامل. نجي نكمل الكمية تاعي الباقية كانت حوالي 230 غرام. هذه الكمية راهي باردة البنات. نقول لكم انا ما نجحتش في هذا ال ganache monté، je ne sais pas، mais راني شاكه في la crème parce que ما عجبتنيش، ما كنتش راح نستعمل هذه la crème، يا اما كنت نستعمل اوبلا ولا بطوش اللي مرة نستعملهم وينجحوا لي، mais هذه ما فهمتش علاش. شوفوا اصلا راهي جامدة، ما فهمتش est-ce que ماهيش خاسرة هي، ما فهمتش. L'essentiel اللي تعرف تجاوبني. Donc هنا بعد ما خلطتهم مليح ولا عندي خليط متجانس نغطيها هكا papier film ونخليها، خليتها في الثلاجة 24 ساعة. كنت يعني la veille كنت خدمت ال ganache monté، كنت خدمت la génoise تاعي، وكنت خدمت ثانيك ال sirop تاعي اللي كنت درت فيه كاس نتاع السكر بزوج كيسان تاع الماء، حطيتهم فوق الفورنو. كي بداو يغلولي نحسب لهم 10 دقائق، ورميت عليهم تاني برش تاع القارص. donc هنا بعد مرور 24 ساعة ولا يعني ال max ال minimum اللي تخلو هذا ال ganache montée 2 سوايع في الثلاجه، هكا باش يشد لكم روحو. نجي نضربو بال batteur. هنا يا البنات خذوا حذركم، لازم ما تخلطوش بزاف، parce que اذا خلطتوه بزاف ودرتو فوق الطاقة نتاعو راح تنفصل هذيك الشوكولا على la crème نتاعكم وما راحش يصدق لكم. donc نتوما غير تشوفوه شد روحو غير شوية نتوما حبسوا. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوني. اللي خافت كي حالتي، جبت bol واحد اخر، درت فيه شوية هذاك الكاناش، زدت خلطته غير شويه، كي شتو خسر خلاص ما زدتش درت الاخر، يعني ما زدتش ضربته. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوني. la génoise كنت خدمتها، طيبتها، غلفتها وخليتها تبات. من الاحسن يا البنات خلوها تبرد باش تقطعوها، هكا باش تجيكم سهله. هنا la génoise تاعي نجي نحددها بالموس. انا موالفه هذه هي الطريقة اللي نقطع بها، راح تجيني مساوية وتجيني طريقه بزاف هايلة. donc نتوما اول حاجة فوتوا حدوا الاطراف بالموس. انا قطعتها حوالي 2 سنتي كما راكم تشوفوا. فوتوا حدوا بالموس ومن بعد دخلوا الخيط تاعكم وعقدوا، راح تتقطع لكم facilement وما راحش تجيكم معوجه. طريقه معتمدة من عندي. donc كما راكم تشوفون فوتوا نحدوا الاطراف، bien sûr كل وحده وعلى حساب الحلو اللي تحبوا. نجيب الخيط تاعي ونعقدو وراني كملتها، بزاف سهله. حبيت نفكركم باللي المقادير دائما نخليه لكم في صندوق الوصف مكتوبين، اللي ما تعرف صندوق الوصف تضغط برك على عنوان la vidéo ويخرج لها. كما قلت لكم كنت خدمت الشربات تاعي بعد ما بردت كامل، نكهتها بنكهه الكراميل، هذوك les extraits اللي نشروهم من عند بيع حلويات غير ب10,000 وراكي درتي l'affaire. donc حس روحي نبيع في ال marché. l'essentiel كما راكم تشوفون نجيب le cerceau تاعي، نحط الطبقة الاولى ونشمخها بالشربات. لا البنات حنا في الدار نحبوا la génoise تاعنا شامخة بزاف، بصح ما تشمخوهاش لهذيك الدرجة اللي كي تنحوا ال cerceau راح تبدا تطيح لكم وما تشدش روحها. Donc كيفاش نعرف بلي تشمخت لي؟ غير نحط صباعي هكا نحس بلي الماء ولا يخرج، تما نحبس. نحط كما راكم تشوفوا الكاناج نتاعي، تقدروا ديروا crème au beurre، تقدروا ديروا crème chantilly، واحد la crème بال flan ان شاء الله نشاركها معاكم. بزاف كاين بزاف حشوات، ماشي غير la ganache montée، راح تجيكم اقتصادية اكثر. donc مع الطراف نسيي نطلع la ganache montée وفي الوسط نعمرها كما انا درت جوز، درت الجوز ودرت الشوكولا، كل وحده وعلى حسب مقدورها. تقدري ديري جوز لوز، تقدري ديري شوكولا وحدها، تقدري ما ديري والو، تانيك حتجي بنينه. donc كما راكم تشوفوا هذه الطبقة الثانيه، كما قلت لكم toujours نحاول نطلع la ganache على الطرف ونخلي شوية حابط في الوسط. ان شاء الله برك تكونوا فاهميني. هنا كانت عندي حبه بانان تاني كنت حشيت بيها. alors là يا البنات هذاك ال goût تاع البنان، الكراميل، الشوكولا بزاف بنين، شهيتكم برك ان شاء الله شهيتكم في الجنه. donc البنات اللي عندهم فوبيا وتخاف من la génoise، هذه la génoise البنات معتمدة من عندي، juste تبعي واش قلت لك وراح تنجحي فيها ان شاء الله. ملاحظة مهمة ما قلتها لكمش، كي تدخلوا la génoise تاعكم ما تفتحوش عليها يا البنات هكا باش ما تحبط لكمش. donc خليها تجوز 20 دقيقة 30 دقيقه، كي تجوز نص ساعة ثم فتحي عليها وطلي عليها وشوفيها est-ce que طابت ولا لا لا. Donc هنا فوق البنات كنت درت كراميل. شوفوا البنات هذو الحاجات اختيارية، كل وحده وش عندها والجود بالموجود. Donc ماشي شرط انا درت البنان انت ديري البنان، صح يعطي goût بزاف هايل، بصح الجود بالموجود، كل وحده ومقدورها. شوفوا البنات ماشي راهي تشهي. Donc البنات ما قلت لكمش la surprise هي كيفاش درت l'anniversaire تاع ماما وما فاقت ليش، والله ما فاقت لي. Donc d'ailleurs قلت لها صاحبتي هكا عيطت لي قالت لي غير غدوه عيد ميلاد ماماها ولازم تخدمي la pièce، وقلت هكا كل دقيقة نهضر. ومن بعد l'essentiel تسمى هادي لا شغل هادي كنت حنخدمها la commande. ودرت روحي زعما نهضر في التليفون ونقولها وقت تجي تديها واش ندير لها لداخل. يا ودي درت حكاية يا البنات في الدار، mais l'essentiel صدقتني ماما وفرحتها، ما كاش كيما المفاجاة. donc هنا كنت طلعت كاس شونتيي، الكاس تاعي يرفد 250 مليلتر بكاس غير ربع نتاع الماء. ضفت لهم هنايا البنات، ضفت لهم حوالي 50 غرام حتى 70 غرام نتاع شوكولا، شوكولا اللي يطليو بها الحلوة عادي، chocolat blanc. تعطيكم يا البنات واحد القوام، surtout رانا في السخانه، la chantilly تاعكم ما راحش تطيح تمتم. Donc هنا ال pâtisserie تاعي ست لها البنات، قلت باش نقول لكم غطيتها ودخلتها للثلاجه minimum خلوها 2 سوايع. انا كنت خليتها طيب، خليتها طيب يخا، خليتها ليلة كاملة في الثلاجة. هنا باش تذوب لكم كنت درت سيشوار هكا، كنت نجوز عليه في الطرف، ولا تقدروا ديروا بال chalumeau. تقدروا تنكهوا la chantilly تاعكم. انا juste خليتها، حبيت نخليها بيضة même اذا شتوني. هذه la pièce خدمتها simple بزاف وما كاش كيما حاجة simple، جاتني بزاف هايلة. Donc هنايا البنات ندير كمية كبيرة نتاع la chantilly. انا d'ailleurs هنا شريت قيس 20,000 mais استهلكت نص تاعها، يعني قيس 10,000 تكفيكم. واش راح نقول لكم؟ من الاحسن خدموا ب la poche، راح تجيكم خدمة بزاف نقية. كانوا بزاف افكار في راسي نقول لكم نسيتهم يا البنات. Donc هكا نجي نليسيها وين نشوف فراغ نزيد، وهذه الكمية يا البنات من نحيهاش، وين نشوف فراغ نكمل نزيد نديرو فوقو ونمشي. ان شاء الله برك تكونوا فاهميني. واللي تحب دير في cerceau كبير ولا كثري، مثلا اذا حبيتي تزيدي، انا كما هذا ال cerceau اللي كنت خدمته تاع 18 سنتيمتر، وكنت عطيت لكم القاعدة اللي نمشي بها، كل حبه بيض تقابلها 30 غرام سكر عادي و30 غرام نتاع la farine، هكا باش يكون على بالكم. هنا نليسيها مليح. هنا كان عندي هذا راح لي اسمه، هنا كان عندي هذا اللماع، mais من الاحسن يا البنات ما تكثروش منه parce que مر مزية ما كثرتش منه. Donc حاولت ندير مع الاطراف كما راكم تشوفوا، طلعتهم شوية وسبختهم بهذا ال nacré، يعني تفكرت اسمه nacré. Donc كما راكم تشوفوا كنت خدمت اسم ماما بالشوكولا وتاني درتو بهذاك ال nacré. هنا ماما يا البنات كنت فهمت مع بابا، donc خرجها la supérette راحت تقضي le temps اللي انا وجدت هذه la table. Donc هنا ما كانتش كاينه ماما. هنا كنت وجدت كامل كما راكم تشوفوا la pièce نتاعي. ان شاء الله برك ما نكون نسيت والو، mais اذا نسيت تلقاوهم كامل في صندوق الوصف، كاش ملاحظة ولا وحاجه بزاف سهلة وما كاش كيما الحاجة تخدميها في الدار. Donc هنا غير سمحت لك sonnette جات ماما، وليت نجري منه من خرجت هذيك la pièce من الثلاجة، شرلت لها الشموع، وهنا كنا نستناو في ماما تجي. هنا راني منا من هيك منها منا من هيك، مزية كانت مازال ما وصلتش. Donc كما راكم تشوفوا درت لها حاجة بزاف خفيفة، كنا طيبنا قهوة لاتاي، حطينا الحلوة اللي عندنا وشيت شوية نبولات وسقمت الحالة، يعني حاجة اقتصادية. المهم فرحنا ماما كما قلت لكم. Donc بالمناسبة نقولها ماما عيد ميلاد سعيد، كل عام وانت بخير، كل عام وانت تاج فوق راسنا، ربي يخليك لينا ان شاء الله، ربي يحفظ لكم كامل امهاتكم، واللي معها متوفيه ربي يرحمها ويجعلها من الفردوس الاعلى ان شاء الله. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you mama. Joyeux birthday to you. نتاعها ماشي شرط ديري حاجة كبيرة باش تفرحي ماما، كان لو كان شيلها ورده برك، هذيك الورده راح تسقام عندها وتفرح وكامل. Donc نقول الحمد لله. Donc la pièce خرجت كيما راني حبتها. شوفوا لي هذيك la crème chantilly on dirait جات une pâte à sucre، راحت لي الهضرة. Donc نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo نتاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. هذه la pièce جات بزاف بنينه يا البنات. Donc لي خايفة نقول لك نحي هذاك الخوف، تشوفي وسيها، فرحي ولادك، فرحي ماماك، فرحي باباك. Donc ما تعجزوش وما تقوليش هذيك الحاجة صعيبة عليا، parce que اذا قلتي صعيبة عليا صح تبقى صعيبة عليك. ونقول لكم في امان الله، تهلاو في رواحتكم. نقول encore une fois ماما صحة عيدك، كل عام وانت بخير ان شاء الله، العقوبة ل 100 سنه. في امان الله.